اليوم مع موريتانيا، ومع موريتانيا رب العالمين. والله لا بزاف malgré عندي احساس بلي غادي نماركو، بصح ماشي. الناس قال لك التشكيلة تاع الشعب، الشعب عطى رايه، الشعب عطى رايه برك، انا مكان التشكيلة تاع الشعب ولا المدرب. والحكم يقول رمي التماس للخضر للجزائر. الجزائر والحلم الموريتاني، المنتخب الجزائري الهدف المرابطون. خليهم يديروا confiance يا ودي، ما تخلوش يلعبوا 60 دقيقة ويديروا confiance في روحهم، لا بغيتو ربي يا ولاد والله العظيم. في بلجيكا رمي التماس، منتخب المرابطون يسجل 3 أهداف في هذه الدورة لأول مرة، يعني حقق أرقام جديدة. القادر منتخب المرابطون أن يكتب الاستثناء. أولي يلعب ما تكتبش الوقت، العب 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 أيت النور، يلعب العب العب عبا. هيا هيا شوف، هيا هيا هذا هو، هيا هذا هو، هيا هذا هو، هيا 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 مي بغى علينا ربي، هيا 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 مي بغى علينا ربي، هيا العب العب مي بغى علينا ربي، العب دخلوها هكا وصعيد، العب العب. ها روح معاه منا هاكا، العب معاه، هيا محرز العب معاه. ودي ربك يا عطال، انت سوا انت يا وطواله، يا ولا معاك، ولا معاك محرزه. هي من تصنع الحل للجزائر في ظل التكتل الواضح من جانب المرابطون. كيك مع الكره رياض يرجعها للوراء، عطال تلعب بلمسه، العب مليا، روح مليا، ها راه وين، ها راه وين يا ولي روح قوي هذا تهدر عليه والله، يا ولي روح، والله ما نسمع كاع والله. يا ولي اطلق اطلق اطلق، خلينا نتفرجوا فين الدنيا. يا ولدي اطلق اطلق عليا، اطلق اطلق يا رب العالمين، اطلق. مصر كافيردي، غينيا اكواتوريال، نيجيريا والمنتخب المغربي. الكره رمية. يا ربي تخشيتيني، وي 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 مزية. والله فلاطي فلاطي مزية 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 مزية. والله اللي ندم عليها. واللي يلعب العب العب كيما كيلعب، هذا هو العب. مزية. يترك العديد من علامات الاستفهام. الجزائر لم تستفق بعد، موريتانيا أتيحت لها الكرة الثانية. هنا كرة جزائرية، ريان ريان ينطلق بالكرة، اكثر روح منتخب موريتانيا، تلعب كرة الآن عادل جاب جاب إدريسا يمر، خطيرة كرة ركنية لصالح المرابطون. الجزائر معروفة بالروح القتالية في الجرينتا، منتخب يفتقدها في لقاء اليوم. موريتانيا سنة واحد قال لي اهدر سنة. ماذا فعلت كويتا؟ نرمي الدوكاي مزيان. لحسن الحظ ضيعها كويتا، لحسن الحظ الجزائريين ولسوء الحظ للمرابطين. ركنية لصالح منتخب موريتانيا. موريتانيا تواصل مسلسل الإحراج في ملعب بوركي، تحرج الجزائر. قال لي زولهم، قال لي زولهم، قال لي زولهم. انضريت، امنوني بالله انا اللي ستوماي ضربتني. ضريت ضريت. خلاص منتخبات تقدم اداء رائع، تقدم مستحق. هيا طلع ولدي طلع، فرحونا ولد عمي فرحونا. خلاص تواجد مستمر. مستمر لهذا المنتخب، سجل حضوره على مستوى الحدث القاري والعرس الافريقي. حتى من الكرات المشتركة تفوق للموريتانيين، روح كبيرة بدنيا قوي، تلعب كورة عند تشاد، ادريسا ماشي الكورة، ادريسا يراوغ والصومال يقول خطا، خطا لموريتانيا، سانوق يتسبب في خطا. الفريق الموريتاني سيرهق الجزائر، سيتعب الخضر، كرة ثابتة لصالح موريتانيا. منتخب الموريتاني بالماضي الدولي لم يتابع مباراة انغولا في الشوط. والله عندك الحق تقولها وعاودها. اخطاء دفاعية. والله يقولها وعاودها. ولكن هجوميا كان قوي. ادم اندريا يوجه ويثبت حيث الصد، كرة لصالح منتخب موريتانيا. هذا امير عبدو، عبدو يا عبدو في صورة الفوز والترشح، عبدو سيكون بطل تاريخي، بطل تاريخي في موريتانيا. ولكن هذا الكلام سابق لأوانه، مازال في متسع الوقت، كل شيء مات، كل شيء ممكن مع كرة ثابتة. برا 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 برا. ثابتة ضربة حد الصد، تبقى خطيرة. زيو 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 زيو. مالكم ما نوضوا عصريكم هانوضوا، مالكم مودي، مالكم مالكم مودي، مالكم مودي، مالكم هذه، مالكم مودي. كوفرو تاعنا، كوفرو تاعنا، كوفرو تاعنا، كوفرو. الجزائر كرة ثابتة، ركنية لصالح الجزائر. هذا شكون بيدخل؟ بلايلي، بلايلي بن طالب. هذه هي بلايلي بن طالب. هذه خلينا من 2019، انا في 2024. هبط. تضيعنا. تدلعوها. والله لا، والله لا صح. بالله عليه، بالله عليه، بالله عليه. طيب اطلع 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 contre-attaque، اطلع، روح روح روح. لكن عبد الدفاع الموريتاني، كرة من دلاهي الى التماس، رمي التماس لصالح منتخب الجزائر. المباراة تلعب بالاعصاب، تلعب باعصاب المشجعين، تلعب باعصاب المتتابعين للمباراة. الى حد الان ما زلت الجاري في رتم هذه المباراة، واحدة بواحدة في موعد هام لموريتانيا، والجزائر تحاول أن تلعب حتى اللحظة الأخيرة. لن يستسلم منتخب الجزائر، سيلعب من أجل الكرة. بلايلي، بلايلي بن طالب، بن طالب وسط ميدان لتنشيط وسط ملعب 19، بن طالب خبرة. ولا بزاف ولا والله على ربي ما نعرف، ما نعرف، ما نعرف، ما نعرف، ما نعرف، ما نعرف. هيا بلايلي خليل، ادخل ادخل ادخل. معليش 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 بوداوي خويا، معليش معليش. العب. بنت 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 بنت، هذا بنت، هذا ما تنساوش عطونا j'aime، commentaire، وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وان شاء الله دائما معكم بجديد. واللي مشي abonné، abonné معنا، وربي يحفظكم ويحفظنا معكم ان شاء الله. صحيتو.